بسم الله سفينة السعادة حرف النون. إذا رمت فوزا بالمقام المحمدي فدع لومك الزلا يلينك جلمدي وقل حامدا إن دمت في ذكر أحمدي نعمت بذكر الهاشمي محمدي وصاعفني في ذكره القلب والمغنى ألا إنه عيني وروحي ومحتدي وتعظيمه عزي وجاهي ومحتدي وسنته غنمي وكنزي بهجتدي نجوت بمدح ذكر أحمد فاقتدي وساعدني في ماد اللفظ والمعنى تمسك بما قد سندع كل أمة عليها غوات أمة بعد أمة ولا خير إلا في اكتفاء خير أمة نبي تمنى بعثه كل أمة وفزنا به إذ نحن من جنده كنا هدى المختار في كل أمة وراعي إذا وفقت أحسن إمة يعنك على جلب ودفع ملمة نأت حنت إليه لنهمة ونحن بذاك الفضل من بينهم فزنا ولله من بالله هاد مطرب إليه وعنه بالدوام معرب غني به عما سواه مهرب نجي لرب العالمين مغرب غني فيغني كل وقت كما يغنى معلن على كل الأنام مؤرب أنيس بمولاه القريب مقرب وهيد فلا مثل له ومدرب نبيل خليل بالعلوم مشرب حبيب فيدنو كل حين ويستدنى ألا إنه قد كان لله جالدا على الحق إذ قد كان للحق جالدا لقد كان في نفع الخلائق خالدا نبته فروع المجد أما ووالدا فأكرم به نسلا رأى الحق والكونا لقد ظهر المولى أصول محمد وبعد عنهم كل كفر بأحمد فنالوا به أحلى نعيم المسرمد نوى والدا والأم نور محمد فأعظم به ظهرا وأكرم به بطنا لأهل السماء منه الفيوض عليهم هم الفرع منه الخير ياتي إليهم هو الروح فيهم لا يزال لديهم نصيح لأهل الأرض حان عليهم أبان لهم دينا وأبرأ من أنا رؤوف رحيم رافع كل إسرهم حريص عليهم منجز عند عسرهم زعيم بإنجاز الورى عند زعرهم نبي حبيب جالب كل خيرهم أضاء لهم صبحا وصاب لهم مزنا هو الصدق لا يبقي مقالا لقائله هو الحق يعلو لا يزاح بطائله هو البر آل الخلق من غير حائل ندى وهدى قد أحسب كل نائل فقد نول الخيرات والعدل والأمنا هدى كل من منقاذ إلى الحق عائل رشيد لبيب لا يميل لزائل فأورثه عزا على كل سائل نهى وتغى قد أحسب كل سائل فقد ضمن الإحسان للخلق والحسنى ترقى به جبريل قربا ترقيا
فمنه تلقى كل ما كان ملقيا إلى الخلق من كل الوجوه تلقيا ليلة الإسراء عنا ترقيا تقاصر عنه الخلق من أجله سدنا تخلى عن الأدناس طرا تخليا فلما تحلى بالكمال تحليا تجلى له رب الأنام تجليا نما فتدلى الروح عشقا تدليا فكان دنوا قاب قوسين أو أدنى ولله من ينأى بقرب حبيبه فأعطاه ذاك الناي قرب رقيبه لذا صار فردا فاز كل مجيبه نفى نومه تأميل قرب حبيبه ولله إشق أسهر القلب والعين له كل سول قد نأى وقريبه له قرب محبوب الإله أديبه وما نال قربا غير من يدني به نفى عنه نوما نيل قرب لطيبه فأقلق منه القلب إذ أرق الجفنا ألا إن للهادي الورى كل نجهة ترد إلى مولاه من غير فهة وأوضح برهان وأنور جبهة نهار هداه لم يدع ليل شبهة لطالب حق إذ أزال الدجى عنا هو النور لم يدفأ بإفك وجبهة يمد الذي ياتيه من كل وجهة ويعطي محبا دان أكمل نزهة نفى الجور والعدوان في كل برهة فسر آمنا فالأرض قد ملئت أمنا ألا إنه قد فاق كل معسل فآل ببرهان وعضب مؤسل جميع الورى إذ كان أعظم مغسلي نقدمه نصا على كل مرسل ولا خلق يستغني ولا خلق يستغنى وسيلته قد أرغمت كل معتلي له الفضل في الأولى على كل معتلي وما زال في الأخرى على الكل يعتلي نفضله فضل على الكل فأتلي ولا خلق يستثني ولا خلق يستثنى علمنا له فضلا بدون نهاية نفونا له مثلا بدون غواية هو المعتلي فوق الورى بعناية نقلنا له عن صحة ألف آية أيخفى انفجار الفاجر صحوا وقد عنا وجدنا به علما ونور هداية أقمنا به حقا بدون عماية رفعنا به البلوى وكل شكاية نسخنا له آيا عن أهل رواية وهل تنكر الأزهار في الروضة الغناء وهل للورى من غير أحمد من تهف وهل مثله لله في الصف قد زاف وهل مثله قد طاف رأسا له سعاف نحونا به نحو الصواب فلم تخف بواطننا رينا وظاهرنا شينا وهل غرفة المختار تعطى ذوي الغرف وهل تحته إلا نبي ومن عرف وهل للورى من غير أحمد من شرف نشينا به حقا صراحا فما اقترف عقائدنا وهما وألسننا لحنا أنمده سرا لا يحاط بعلمنا ولا ندعي أننا نحيد بزعمنا لنمدح نورا شاع في كل جسمنا نحف به يوم القيام لعلمنا بإنجائه عبدا إلى ذاته هنا لنمدهه بالقول ثم بنظمنا ونرجو بفضل الله غفران جرمنا
بأحمد إذ يمحو به شوم ظلمنا نثونا لذكر الخلق ذكرا لجزمنا بأن له جاها بأمته يعنى هو المنتقى لم يوجد الله عيبه وقدسه عن ذاك إذ صان قلبه ومن لم يطعه اليوم أغضب ربه نعيد ليوم العرض والوزن هبه ونرجو الرضا بعد النجاة فما خبنا ولله حمد حين ألهم هبه ونولنا زور الحبيب وقربه لنرجو به كل المعالي وسيبه نقيم به دينا وننصر حزبه ويدركنا إحسانه حيث ما كنا محبته فرض وكانت غنيمة لمن نالها بين الأنام عظيمة لإظهارها قلنا وكانت سليمة نحب رسول الله دينا وشيمة ولملا وقد صان الأنام بما سنا ولله روح منه كانت كريمة فمنها الورى ليست عقيما عديمة وربت وجادت لا تزال حليمة نوم حبيب الله دينا وهمة ولملا ومرآه هدى الإنس والجنة هو المجتبى المأمون في كل كدحه وتبليغه المقبول في كل نصحه كمال لو استطعنا القيام بشرحه نثرنا على الأسماء من در مدحه محاسن فاقات لا تحاد ولا تدنى جمال جميل لا نقوم بشرحه جلال جليل من يقوم بمدحه بناء عليه فات الوراء المسطه نشينا لمده المصطفى روم صنهه سلوكا علت قدرا وقد رجحت وزنا هو الغيب لم يدخل سواه حصونه ولم يدر مخلوق عموما شؤونه ولي فيه عشق ليس يقضي ديونه نبضت جميل الصبر في العيش دونه أيصبر صب عاشق عشقه أدنى من أرضاه أرض الله ذا تعرفونه به فاقتدوا تلقوا هدى تطلبونه هو المصطفى حاز العلا وفنونه نبذت اصطبارا لم أفارق سجونه فقلت إلى كم يصبر الكلف المضنى ألا ليت شعري هل لعيني لمحة إليه فأفنى فيه أو منه فوحة إلي فأحيا فيه دوما ومنحة نكاد إذا هبت ليثرب نفحة نموت بها عشقا ونحيا بها فطنا لقد حصلت لي في حياتي فرحة فزرت كما كانت لعيني لمحة لدار حوت خير الورى منه بطحة نخت بحبيب إن أتت منه فوحة نطير لها شوقا ونفنى بها حزنا وللمصطفى فضل جلي ومنعة وجاه علي لا يزال وشرعة وسر خفي ليس يدرى وزرعة نأت داره عنا وللقلب لوعة فيا ليتنا نلقاه حسا متى رمنا بغير حجاب وهو للعين متعة نجالسه دوما وفي النأي لذعة نخاطبه حبا لترقى دمعة نويت المنى ما قلت في الشكر رفعة فيا ليتنا إذ لم نعاينه قد زرنا تعلق به يلبسك أنوار حوله به فاقتده لا تتركن عقد حبله ودم مخلصا تكرم
بلذة وصله نقبل بالأفكار آثار نعله وجبهتنا نالاته من ربنا منا هو المنتقى لله من بين رسله هدانا بفضل الله كامل عقله ولم يك فينا من رعى حق مثله نقبل بالأعضاء آثار رجله ومن فقد المحبوب حن إلى المغنى أيا من حباناه بأحمد هبه أمتنا على هدي الحبيب وهبه وخدمته وصدقه فيها لربه يطربنا موت معاشر حزبه ومن قصد المحبوب لم يسأل البغية صلاة على هادي الورى بصفائه سلام على من آلهم بدوائه سلام على من خصنا بذكائه يفرهنا إسلام خرق خبائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا هدية الرسول صلى الله عليه وسلم